بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة، إن شاء الله تكونوا بخير أنتم والديكم والأهل والعائلة. Alors بمناسبة العطلة قدمت لكم هذه الكيكة الرخامية، نقول لكم عطلة سعيدة لجميع التلاميذ والأساتذة، عطلة موفقة إن شاء الله. وماذا بكم واحد ي profiter من هذه العطلة، يعني يخرج يحوس يتجول، يعني كاين أماكن بزاف في الجزائر اللي نقدروا نشوفوهم إن شاء الله. Alors كيكة اقتصادية، نبدو بسم الله. 2 œufs entiers، حبتين من البيض بدرجة حرارة الغرفة، une pincée de sel، يعني قرصة تاع الملح ما نسوهاش. وعندكم هاد le sachet تاع البيض اللي راه يتباع في الاسواق الجزائرية، يعني un sachet يعادل 2 œufs. Donc هنايا en tout vous avez 4 œufs. عندي زوج تاع البيض، يعني بيض وزوج تاع البيض بالغبرة. Voilà. Vous avez un verre de sucre، يعني كأس من السكر، sucre cristallisé bien sûr. Vous avez un verre de lait tiède et vous avez plus d'un demi-verre، يعني أكثر من نصف كأس entre l'huile et de la margarine، يعني ذوبنا la margarine وزدنا لها الزيت، يعني كأس قل ربع كما نقولوا حنايا بين الزيت والزبدة. يعني هاد le cake راه فيه l'huile plus la margarine، يعني الزيت والزبده. كما كنتوا تشوفوا ذوبت الزبدة وتخلوها تبرد bien sûr، ما ديروهاش حامية. بالنسبة للبيض يكون بدرجة حرارة المطبخ، والحليب يكون tiède، يعني يكون دافي. ما نسوش la pincée du sel، يعني القرصه نتاع الملح، ونخلطوا كلشي في الخلاط اليدوي ولا الكهربائي ولا le pétrin ولا le batteur، يعني اي وسيلة تكون عندكم. المهم ندوبوا شوية هذاك السكر، نحطوا هذاك le liquide يعني dans un récipient، تحطوا هذاك الخليط يعني في وعاء اللي تخلطوا فيه، ونزيدوا عليه la farine plus 2 sachets de levure. يعني هنا عندي en tout 20 grammes de levure، يعني عندكم 20 غرام من خميرة الحلوى. Voilà. والفرينه كما تعرفوا هنا الكيكه اللي تكون مخدومة يكون فيها الزبدة تجي la pâte تاعها تجي ثقيلة، ماشي كيما الكيكه اللي تكون مخدومة بالزيت. Alors هنا vous avez le premier verre avec 2 sachets de levure chimique، يعني الكأس الأول من الطحين زائد كيسان من الخميرة الكيميائية ما يعادل 20 غرام. Bien sûr نخلطو بال fouet. كي تشوفوها خفيفة غادي نزيدو le deuxième verre. Alors vous avez en tout 2 verres de farine. Et à la fin, qu'est-ce qu'on va ajouter؟ On va ajouter une cuillère de vinaigre، يعني في الأخير عندكم ملعقة من الخل أو عصير الليمون. Donc اللي عندكم ديروه. أنا généralement ندير الخل، يعني الكيكة نتاعنا ولا أي بسكويت ديروه يجيكم خفيف. Alors نخلط مليح حتى نتحصل على une pâte يعني اللي تكون ثقيلة ما تكونش خفيفة. كم عارفين la pâte تاع الكيك généralement الكل القوام تاعها ثقيل، يعني une pâte épaisse، voilà، كثيفة. Donc هذه هي. ندي هنا ديت كمية من العجين ولا كمية من السائل ما يعادل 4 cuillères، ديت 4 ملاعق. غادي نزيدو عليهم une cuillère de cacao alors marron، وماذا بكم يكون نوعية جيدة. Voilà, vous avez une cuillère de vinaigre، هنا عندكم ملعقة من الخل، يعني الخل محسن وديروه كاع في المعجنات، يعني في اي حاجة تعجنوها، بغا خبز ولا مسمن ولا ملوي ولا des cakes ولا ديروا ديك الملعقه تاع الخل، يعني تعاون بزاف في قوام العجينه. Voilà، هنا vous avez une cuillère de cacao. هنا لا جاتكم يعني ثقيلة زيدوا الحليب. هنا درت هنا le goût تاع كيندر، وهنا ديروا اي goût، goût chocolat، caramel، كيندر، اي حاجة تبغوها باش تعزز لكم هذاك الذوق تاع الكاكاو. Voilà، هنا نخلطوا. جاتني ثقيلة زدت عليها الحليب، يعني باش نقدو يعني نكبوها فوق الخليط الاول اللي هو الخليط تاع la vanille او الخليط الابيض. Alors نخلط بال fouet حتى نتحصل على يعني سائل يكون c'est-à-dire voilà كيما تشوفوا هذا هو القوام. هنا غادي نجيبو le plat تاعنا كان beurré et fariné، يعني مدهون بالزبده ومرشوش بالطحين. نديرو كاع كمية يعني السائل تاع la vanille او كمية ال biscuit la vanille، ومن بعد نديرو فوقه هذا تاع شوكولا. وبمساعده هذاك le cure-dent ولا un sif. Donc هنا غادي ديروا اشكال كيما تبغوا، انا درت هكا اشكال دائريه، وانتم ديروا واش تبغوا، كيما تقدروا ديروا la vanille ومن بعد شوكولا ومن بعد la vanille. Donc هنا كل واحد والطريقة نتاعه. هنا درت اشكال كيما راكم تشوفوا ونديروها في le four. انا le four عمري ما شعلته قدام، يعني قبل دائما نشعله كي ندخل الكيكه نشعل le four، تطلع لي يعني بطريقة جيدة كما راكم تشوفوا، طابت في خاطرها. ما تجهدوش النار، خلوها طيب يعني باش تطيب لكم من الداخل، طيب في خاطرها. Voilà، غادي نقلب الكيكه. هذا هو القوام، يعني جات اللون ما شاء الله وحتى الطعم ما شاء الله. نجربوها ان شاء الله وتفرحوا بها العائلة تاعكم في هذه الايام تاع العطله. Voilà، نظن يعني كيكة سهله، تقدر يديروها حتى الاطفال في الدار، اعطوهم يعني خلي لهم الحرية يعني باش يطيبوا معكم في المطبخ. هنا رشه خفيفة نتاع السكر الناعم، ولا ديروا des décorations كيما تبغوا، يعني على حسب الاذواق. هنا تنجم دير chocolat blanc، chocolat noir، تنجم تدهنها يعني ب la gelée ودير فوقها des cacahuètes ولا les amandes effilées ولا. Donc هنا على حسب اللي متواجد في البيت، المهم نفرحوا العائله. يعني كيكة شابه و voilà. Donc هذه هي بعد ما قسمتها، تشوفوا الشوكولا قاعدة ما درتهاش في الوسط. تنجموا ديروا vanille، chocolat et vanille، كيما تنجموا ديروا الطريقة اللي درتها، يعني طريقه سهله، جات بنينه بزاف وخفيفة و en même temps اقتصاديه. بالنسبة لهذاك البيض اللي في les sachets ما ننصحش به بزاف، de préférence ديروا البيض العادي لانه فيه بزاف مواد كيميائيه، de préférence نديروا صوالح يعني طبيعيه. Voilà، نقول لكم ان شاء الله c'est-à-dire نستنى les j'aime تاعكم، les commentaires، ونقول لكم شكرا وعطله يعني سعيدة ان شاء الله لكل تلاميذ والاساتذه bien sûr. تهلاو في رواحكم وتهلاو في والديكم بزاف بزاف بزاف، parce que هذاك هو راس المال. Voilà، الله يرحم الشهداء تاع غزه. و voilà، نقول لكم الله يوفق الجميع وشهيه طيبه. و voilà، نستنى les j'aime تاعكم والى اللقاء.